السلام عليكم القناة سمعنا فلوق. طبعا قبل لا نروح فلوق عندي أشياء مرة مهمة بقول لكم. آسف أستحمل هذا اليوم، هذا اليوم ذا الفلوق اللي بنزله بروح أدغدغ حيوانات، بنزله اليوم إن شاء الله، بخلص المونتاج بسرعة. لكن عندي تراني 4 فلوقات ما نزلتها ومنهم تحدي. يعني اليوم عندي مونتاج، يعني يمكن هذا ينزل لكم من الفجر، تابعون إذا قمتم. إن هذا بقدر منتج، هذا آخر مقطع بمنتجه تحدي كذا وكذا كذا. أنزل لكم واحد أو يمكن يوم أترككم مع الفلق. الأهل راكبين وأنا قاعد هنا كذا أصور لكم. يلا بسم الله. والله يا الرياض والله حر، يعني إذا شفت من السماعة طالع الكاميرا معلش. كذا وصلنا قيمة الحيوانات. يحب نسجل كروت عشان يعني يحب يتسلق بعدين القرود. حر الحين وصلنا القرود. هذا ما يبين هذا اسمه حباري كذا صح؟ يكتبون لكم بالضبط حباري. لا صح حباري. خلنا نقرأ حباري الاسم حباري. حط مو بحباري، هذا اسمه حمام اللي هو نوع. قولوا لي إذا صوت الهواء قوي، قولوا لي بالكومنت صوت الهواء يعني أهم شيء صوتي يبين ولا لا. من عيال معليش إذا صور قليل، لكن المهم هنا الشرطة في كل مكان يراقبون اللي يصورون أول شيء. هذا لكم إذا شلون يا مطولكم لقيناهم خلاص. هلا أضرب لكم قطار الحين. كان بضرب لأنه ما ادري طب ما يدخل. والله هذه بشر وينه؟ هنا تعال معليك. شوف اختك واخوك كلهم راحوا. معليك يا اخي معليك. امشي يا ولد. هنا مليان عسكري. ليه نوعان تصوير؟ تعرف ليه نوعان تصوير؟ استراحات ودورات مياه. ما عليك كيفك. صور ما تبغى. صور حرة برا. لا يا ولد حس إن حديقة القرود مو بحديقة الحيوانات. كل مكان قرود. هذا قرد وهناك مكشوف. لو قرد مكشوف أو أسد مكشوف بيطلع هنا أكشن يا ولد. الله قاعد من هنا شرطي يلحقك. ها وين مشي؟ تعال اي هذا هنا قرود والله. وهنا عندي قرد منحاش. هذا قرد منحاش، هذا يتسلق أي شيء. نمشي يورك. ممنوع يا أخي
وين مشي خالد؟ والله الحين ناصي. والله الحين ناصي يعني. وين هذا؟ بيضاء. ودخل راح تشتري. الله اكبر. المهم الحين بيطلعوا كله بالحديقة بس من المغرب. والله يمكن بس 5 دقايق خلينا نتمشى. وإيش 5 دقايق؟ الحين يلا نلاقي بشير. يكون ضاع. اي والله شكله ضايع. شيء قام. خلاص هدنا المغرب يطلعونا الحين يكرشون. ما بيطلع. ما تطلع والله بتتخبى بيلقطونك كاميرات في كل مكان. الكاميرا عاد اكسر. ما شاء الله هذه كاميرا من دسة. تعال. طبعا إذا كان هذا الفلوج لا تنسوا اللايك والاشتراك.